الحمد لله الذي قدر الأرزاق والآجال وأمر بذكره وطاعته بالغدو والآصال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد أهل الفضل والكمال صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه خير أصحاب وآل وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد حان شهر شعبان الذي هو مقدمة رمضان له بركات وفضائل ويتعلق به بعض المسائل فاسمعوها وعوها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحصوا هلال شعبان لرمضان وكان عليه الصلاة والسلام يتحفظ من شعبان ما لا يحفظ من غيره وقال عليه الصلاة والسلام لا يتقدمن أحدكم رمضان بصوم يوم أو يومين إلا أن يكون رجل كان يصوم يوما فليصم ذلك اليوم. وقال عليه الصلاة والسلام في هذه الليلة يعني ليلة النصف من شعبان أن يكتب كل مولود بني آدم في هذه السنة وفيها أن يكتب كل هالك في هذه السنة وفيها ترفع أعمالهم وفيها تنزل أرزاقهم. وقال عليه الصلاة والسلام إذا كانت ليلة النصف من شعبان فقوموا ليلها وصوموا يومها فإن الله تعالى ينزل فيها لغروب الشمس إلى السماء الدنيا فيقول ألا من مستغفر فأغفر له ألا مسترزق فأرزقه ألا مبتلا فأعافيه ألا كذا حتى يطلع الفجر. وقال صاحب ما ثبت بالسنة ومن البدع الشنيعة ما تعارف الناس في أكثر بلاد الهند من إيقاد السوج وضعها على البيوت والجدران وتفاخرهم بذلك واجتماعهم للهو واللعب بالنار إحراق الكبريت عسى أن يكون ذلك وهو الظن الغالب اتخاذا من رسول الهنود في إيقاد السرج للدوالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. بارك الله لنا ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا عدد خلقك ورضا نفسك ومداد كلماتك وزنة عرشك لا منتهى لها دون علمك وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين أجمعين خصوصا على أفضلهم وأفضلهم وأتقاهم بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى
تعالى عنه وعلى الناطق بالحق والصدق الصواب الشهيد في المحراب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع كامل الحياء والعرفان ناشر القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى مظهر العجائب والغرائب أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين المكرمين المخفمين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى الأمير الحق والإيقان سيدنا معاوية بن أبي سفيان رضي الله تعالى عنه وعلى جميع بنات النبي صلى الله عليه وسلم السيدة زينب والسيدة رقية والسيدة أم كلثوم والسيدة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن وعلى جميع أزواجه وعلى جميع أصحابه وعلى جميع أحبابه وعلى جميع اتباع أجمعين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأكبر والله يعلم ما تصنعون